Donc, la pièce elle est déjà prête. Je vais dérouler les FAO, bien sûr. Bien sûr, باش نديرو les FAO, la fabrication assistée par ordinateur, خاصنا نكريو le brut باش نعطيو la machine. Donc, j'insère un corps اللي يكون عندي في البارت. Vas-y, mora le trou. Voilà. Au poste de le corps, je vais créer le brut d'ILI d'une manière normale. Normal, ça veut dire esquisse, contour, puis opération volumique. Le cas d'ILNET, c'est l'extrusion. Bon. Donc ça va être un rectangle, toujours un caractère au centré puisque tout est centré. Une extrusion suivant. Bon, c'est bon. Une extrusion suivant la partie l'IFA. Donc vers l'axe Z. Donc inverser la direction, on zit un peu. نعطي une surépaisseur ديال 3 mm. هو كامله فيه 30 donc 3 mm c'est bon. Après كيبان لنا والو, il n'y a pas de souci. Propriété, graphique, transparence et carrément je change de couleur, bon, jaune. Et je valide. Voilà. Donc là كيبان لي البروت ديالي, كيبان لي la pièce finale ديالي فين غادي تكون. غنمشي directement démarrer usinage prismatic machining. هو يخرج لي البي بي ار process ressources et product. Vas-y. Donc comme la première des choses c'est اننا نديرو la configuration ديال la machine ديالنا sur le logiciel, comme ça يدير le lien ما بين la machine اللي عندنا و le logiciel. Puis كاين phase d'usinage, donc PPR process list process c'est ça, product ou ressources. Donc هنا الفاز d'usinage double clic غنمشي نختار la machine اللي عندي. ياك شنو عندي انا؟ عندي الفانيو, ما نتعطلش فيها بزاف. ديريكتومون نمشي للكوموند نيميريك, نمشي نسبيسيفي ليه الفانوك 0 وهنا نعطيه الكود ايزو ونقول ليه اوكي. بارك عليا. نمشي لا بارتي ترييدر او لا لو ريفيرونسيال نحطو في لا بارتي لي اديكوات. دونك ديما اكس ايكغيك, بون هادي الطريقه ديالي, اكس ايكغيك بوزيتيف زد كيبان ليا نيجاتيف اي بينيتراسيون دون لا ماتيير. ونمشي نعطيه لو بروت ديالي اللي يكون هو صفر, دوبل كليك هو اختارو كور 2 ونجي نكاشي هذا ونختار كوم بيس فينال هي الكور برينسيبال. كيجي كيختارو من لهنا الا لاحظتو كور برينسيبال كور بيس 2 هما اللي كرييتي. اي جو فاليد. دونك لا فاز بريباراتوار ساليتها رابيدمون. نبدا ديريكتومون في لي زوبيراسيون. شنو هي لا بروميير اوبيراسيون؟ فازي. شنو هي لا بروميير اوبيراسيون؟ سي ان سيرفاساج دو تيل مانيير نجيب لا سيرفاس ديالي لهاد لا بارتي هادي. دونك ان سيرفاساج ما نتعطلش فيه بزاف. جو كليك لا دسو, هنا يدي تكري ليا pardon une opération هنا avec un changement d'outil et un surfaçage. نقول ليه le haut ديالي ça va être هاد لا surface, le bas je cache le brut. لا ماشي هادي, j'ai choisi une autre surface donc je vais effacer هذا مزيان. عرفت كيفاش نفاسي, j'efface le contour, effacer la surface ديالي هو هذا. الكونتور خداه اوتوماتيكمون على لا سيرفاس اللي انا خديت, ولكن سي با صا, ماشي هادشي اللي بغيت. دوكو جو في effacer le contour ونختار شنو؟ غنختار لو كونتور ديال البروت ديالي. دونك فين هو عندي في لابارتي كاشي, نمشي نختارو. دونك نتا نشوف شنو عطاني. بون نمشي لابارتي ما عطاني والو. بون جو بو لافيشي كاريمون ونجي نختارو هنا اتيت روبوزي et je valide. Voilà, c'est bon. Donc rapidement نمشي نشوف une simulation. كما قلت لكم je vais être rapide. غنشوف غير لا سيمولاسيون بلا ما ندخل لا فيديو. دونك لا سيمولاسيون غير فيزويال, تعطيني التراجيكتوار وتعطيني لوتي, ونلقى ان لوتي الي با اديكوا بوغ ان سيرفاساج. دوكو نجي لهنا ونجي نبدلو, نختار ليه ان تورتو. نمشي لا استراتيجي, نقول ليه سبيرال فيغ لانتيرو, ندير ليه الي روتور حسن. ان الي روتور الي بلو رابيد. فوالا
اي بان لي انه دار لي اون سول باس ياك لاحظتوها بويسكو دار لي اون سول باس انا نجي لهنا في لاكسيال ونعطي ماشي النومبر دو نيفو بروفوندور دو كوب ماكسيمال ونعطي بروفوندور دو 2 دونك لوجيكمون يعطيني دو باس بويسكو انا مخلي اون سور ايبيسور ديال 3 ملم سكيفي الاولى يضرب فيها 2 ملم والثانيه يضرب فيها نص 2 اي 1 ماشي نص واحد هي كتبان ان هذه كبيره على هذه سي لو دو دونك سي بون جو سوي سور دو سكو جو في مزيان جو كونتينيو مون travail نجي جو رياليز هاد لو كونتورناج enfin ما نديروش الكونتورناج نديرو رابيدمون بوش لا بوش جو في شوازيغ لا بياس دوكو يعطي لي لاحظوا معايا انه يعطي لي ديريكتومون مع لو شونجمون دوتي ولا مشيت للوتي هنا يعطي لي الطورطو وانا ما نديرش كونتورناج بالطورطو ندير كونتورناج باش باردون ندير اون بوش بون فريز دو تاي وهنا اوتوماتيكمون عطاني ان نوفو شونجمون دوتي فريز ديامتر 10 نكبر شويه الديامتر عندي وحده ديال 26 ديال 25 علاش لا وهنا نعطيه 25 والغيون ديالها انا اللي عندي ديالي سي افيك ان غيون زيرو الي droit مزيان دونك نمشي رابيدمون جو شوازي كوا جو شوازي لا سيرفاس ا اتاندر اللي هي هادي بون هنا سي انتريسون دو ساريتي هنايا ونشوفو شنو عطاني دونك اون فوا اختاريت لو فون اوتوماتيكمون جا عطاني لي زيلو شنو هاد لي زيلو هادو سي تو سامبلومون دي بوساج اللي كيكونوا خارجين برا اللي هو بالنسبه ليه ما كيفرقش ما بين داخله ولا خارجه بالنسبه ليه اون بوش ولا ان بيرساج غيختاروا كوم ايلو جزيره صغيره هي ايل جاي من ايلو دونك هنا كيبان ليا كليكي اجوتا هي تبان لي هنا ملي نجي كليكي دوكو هذا جو في ليفاسي ونقول ليه انا نختار لي زيلو اللي بغيت دونك افاسي تو لي زيلو وانا نجي نقول ليه كوم كوا بغيت انت منين دار و هادي يمكن ديجا اختارها ما بغاش يختارها فوالا فوالا سيب دونك هنا ليلو جو بونس كيل فيرمي وهاد لابارتي هادي سي لا سيرفاس اتاندر وهاد لا سيرفاس هي لابارتي اللي نبدا منها ونشوف ندير اون سيمولاسيون غير بعينيا ونشوف شنو يعطيني دونك هنا لاحظوا معايا انه عطاني كاع السيرفاساج ديال هذا كامل وهنا ديريكتومون بون هنا كيبان ليا كوم كوا كاين واحد لو باساج يكون عندي هنا جو سي با اسكو جا صافا كريي اون كوليزيون ولا لا اون فيغا سا par la suite ملي نجي نصايب لا سيمولاسيون غير لا فيديو ولكن ديجا كيبان لي ان الكونتور هنايا ني با اديكو احنا نشوف بون هنا في هاد لا سيتوياسيون جو بريفير رياليزي لا سيمولاسيون فيديو يلا دونك لي زالي روتور دونك هادشي اللي قلت يخلي لي هاد لي بارتي هنايا اون بلوس دو سا ولكن ما دارش المشكل هنا دونك سي بون دونك هنايا شنو هو الحل الحل سي تو سامبلومون هاد الكونتور جو في شونجي غنبدلو هاد الكونتور غنافاسيه وشنو نختار هاد الكونتور الكبير بون ديجا عندي واجد بلا ما ولا نصايب واحد اللي هو يكون اوبتيمال مثلا ربح الوقت ندير اوكي ونعاود دغيا نجي نسيمولي ويبان ليا كوم سا كوم كوا يضرب هاد لابارتي كامل وهادشي اللي بغيت سي بون غنمشي نشوف نعاود نسيمولي لا فيديو كوم سا يكون قلبي مطمئن فوالا خلا شويه هنايا شنو ندير بون يمكن لي خليها كوم فينيسيون في الاخر ولا اصلا غادي تضرب مع الكونتورناج الاخراني دونك جو لو ليس بور لانستون اي جو فالي مزيان دونك اللي حد الان صايبت هاد لابارتي نجي نصايب لابوش هنا ياك لابوش هنا نديرها بالكونتورناج الي سامبل الي رابيد على هاد لا بياس ماشي بلوتي 25 لاحظوا معايا انه جا دخلوا مع ال 25 كنجي ديريكتوم اول حاجه نبدل 25 غنجي نعطيه 10 جو سي با واش عندي هنايا 10 جو بونس كو سي ونجي نعطيه 10 هنايا ونجي لا بارتي اللي كنختار اللي كندير فيها البارامتراج
ونقول لكم فون ça va être ça وكم او ça va être ça ونجي ديريكتومون نشوف لو كونتور ديالي عطاه ليا لداخل افيك توت لي باس اللي هما مزيانين. دونك دوكو دونك رابيدمون نجي نشوف عاوتاني كوم فيديو لا فيديو اللي تعطيني بون سي رابيد. نزيد نزربها باش نربح الوقت. خلى لي هاد لابارتي جو مون دوتي ياك. شنو ندير نزيد اون باس غاديال لا وي غاديال ديستونس اونتر باس لا بزاف. ديستونس اونتر باس شحال عندي في الديامتر؟ شحال 10 دونك نديرو غير 5 بويسكو اصلا ما بقى والو وندير هنا دو باس كيف هنا يزيدني وحده الوسط. فوالا كتبان لي هنايا الوسط زادت. نزيد عاوتاني ندير لا فيديو الي توجور رابيد جو في اونكور فوالا سي بون. دونك عطاني هاد لابارتي هادي سي بيان اي جو فاليد مزيان ياك. لي بيرساج عندهم لوجيك اخرى مازال ما شفناهمش يلا نشوفوهم. دونك سي سامبل تا هما ساهلين. كنحل ان بيرساج كيعطيني ان اندروا ابارامتري وشنو يكون هادشي لو هو لو فون و لو ديامتر صافي هادشي اللي كاين. وهنا كنختار الفوري اللي غندير. بون هنا سي ديجا هنا من الاحسن نختار ان فوري اللي كيكون عنده حتى هو اون تيت بون اون تيت هذا وعاد مازال نمشيو فون اون في تيت اون في ولا ان فون اون في. وهنا في الاستراتيجي عاد نشوفوا شنو خاصنا نبدلو. المهم اول حاجه بعدا لو ديالي يكون هو هذا ياك دوبل كليك. لو با ديالي باش نبداو بهذا الوسطاني ياك لو با غادي يكون هو هذا. وهنا لو سونتر ديالي غنختار بون مثلا هاد لو بوين هذا كي فا ايتر سونترال مزيان. ما حاسبش شحال عندي في الديامتر وزون ايت كونسيون ياك. دوكو انا نختار ان ديامتر ديال 10 هذا ندير اون ايبوش ومن بعد يمكن لي نكملها بكونتورناج. وزيد داكور متفقين معايا؟ دونك ديجا انا ولات عندي خضره. الا جيت لهنا غابيدمون نشوف شنو يعطيني انه يهبط ليا حتى لهنا. هنا يبان ليا كوم كوا يمكن لي هنا كاع ندير. شوفوا هادي مزيان هنا امشي با ابا صافي دير بالنسبه للكود راكم عارفين كود باغ كود كل حاجه بوحدها با ابا. دونك هنا طاك كنشوف انه كيهبط ليا حتى لهنا غير هو شنو. شوفوا معايا مزيان بان لكم ولا ما بان لكمش. كيهبط حتى لتحت ولكن كيهبط جوسكا لا بوينت صافي دير يخلي لي ان فون ان فون اون في. حنا نشوفوا كيفاش نردوه وكيطلع عاوتاني صافي. هادشي اللي كاين انا باش نردها انه يهبط لي حتى لتحت نجي لهنا ونعطيه ماشي المود دو بروفوندور ماشي بار بوينت اوتي. لاحظوا معايا حتى هنا في الديسان كيفاش يولي هنايا كيهبط لي لو فون بار بوينت. انا ملي ندير لي باركون يهبط. شوف لاحظتوا لو شونجمون ديالو. دونك هو كيبان كيهبط وكيطلع. دونك ما علينا اون فوا نجي عاوتاني دابا لهنا ولا درت عاوتاني با ابا رجع عاوتاني مارش اريير نمشي با ابا. هنا كيبان لي انه يديباس كيف يعطيني ان بيرساج. وهذوك لو بيرساج هنا كيبان لي انه بون الديامتر عنده واحد 20 ملم تقريبا. ديكو غنكملها بان كونتورناج اليكويدال صافا يتر جوج مزيان. جو فاليد بلا ما نسيمولي. دونك il est déjà résolu je suppose. دونك résolu مزيان. نكمل عليه بان كونتورناج. لو كونتورناج غنديرو هنا على هاد لا بيس عاوتاني جو رياليز لو ميم كونتورناج افيك لو ميم لا ميم. نمشي نقلب على ديجا استعملت هاد لا فريز اون 10 نمشي نقلب عليها هنا انا حطيتها. نجي نقول لكم بوا لو فون ديالي يكون عندي هو هذا. بون نختار ليه عاوتاني بون جي فاس لو كونتور. جو بريفير ديما انا نعطيه الكونتور ماشي هو يامبوزي عليا. دوبل كليك لو ديالي يكون هو هذا. والكونتورناج هنا يمكن لي نعطيه ماشي اون زيكزاك اون اليس. هذا هو اللي قلت لكم اون اليس سكيف يعطي ليا هابط وهابط لتحت. غير هو هنا شنو هو المشكل وانه كيعطيني الكونتور في السونس كونترير. انا بغيتو للداخل يسوفي انني نكليكي على هذه للداخل. غندير عاوتاني اوكي وندير سيمولي هو يعطي لي لداخل داكوغ وكيعطي لي اون اليس حتى كيبقى ليا والو. نجي سيمولي باش نعرف هادشي شنو درت. هنا
نحيد المود با با باش يمشي ليا بالزربه. دونك بيان سور يبدا لي بسورفاساج، نزرب شويه. فوالا هو هنايا هابط، دار البيرساج ودابا كيدير الكونتورناج. هادشي اللي كاين. اي جو فالي مزيان. نديرو حتى لاماج، نديرو كونتورناج حتى لاماج، ما خاسرين والو. دونك عاوتاني كونتورناج لهاد لا بياس. سي لو ميم اوتي اللي غنختار، غير واش جيسبيغ يوقع لنا داكشي اللي انا كنفكر فيه. اختار بون هنا اختار ان كونتور كي كوريكت. بون عرفت شنو اختاريت مزيان. نديبار من هنا ونشوف شنو يعطيني. يدير لياش المشكل، ما يدير لياش المشكل، ماشي مشكل. غنطيحو في اون سيتوياسيون لا يدير المشاكل. دونك نعاود نسيمولي نشوف شنو يعطيني. سي بون سي بون مزيان، ما دار ليا حتى شي مشكل حتى شي كوليزيون. سي بون بارفي. Du coup, c'est les mêmes opérations de perçage اللي يمكن لي ندير على هادشي كامل، هنا وهنا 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 وهنا. داكور داكور ياك. دونك شنو يبقى ليا؟ يبقى لي لو كونتورناج الاخراني، لو كونتورناج الاخراني اللي نحيد به الشياطه هنايا، ولكن جو في اتونسيون. لا ياش لا جو في اتونسيون، جو في اتونسيون لا ميز اون بوزيسيون. باسكو راه البروت ديالي هنا راه مشدود بواحد ليطو، سوا من لهنا سوا من لهنا. الا درت ليه كونتورناج على حساب هذا راه صافي غطير البياسه، ما تبقاش مشدوده ياك. دونك راه اون كيلكو سورت هاد لي بيرساج راه عندهم واحد الغايه في لا فابريكاسيون، ماشي بالضروره في لا فيكساسيون. لا فيكساسيون هما هادو، يقدر يكونوا هادو سي بوغ لا فابريكاسيون. سا فو دير اون فوا صايبت هاد لي زوبيراسيون كاملين، لا ميزون بوزيسيون غادا تبدل. وغادي نشدو من هاد لي بيرساج هادو اللي انا نكون عاد كرييت باش نقدر ندير الكونتورناج ديالي بلا ما طير ليا البياس. والكونتورناج شنو كيبقى فيه؟ كيبقى فيه بون سي ان كونتورناج نورمال ديجا خدمنا به. ونجي نختار كوم كونتور، نبدا بالكونتور هو الاول، علاش لا. و بون نختار هذا، نقص شوي ما يمكنش. جوغي بريفيري كون درت لي كونجي كان يكون احسن. واش كي فوالا. بعض المرات كيبغي ينقص لي زيتاب، بعض المرات لا. بوز على حساب لي بوين. هنايا يبغي يوصل ليا حتى لهنا، فوالا. نطلع من لهنا ونسدو، ما بغاش. دونك سي بون اي جو فالي. لا بارتي التحتانيه صافا يتر سا، لا بارتي لا عاود درت الكونتور. دونك اوكي لا بارتي الفوقانيه صافا يتر هادي نيت. وي باش بين اوتي فريز ديال الديس. وهنا يدير ليا المشكل. نشوف جيسبيغ يدير ليا المشكل. والمشكل اللي يدير هو نشوف وهذا ها هو كيبان. بون نحيد هادشي وهذا. شوفوا معايا الشباب، هنا هذا مشكل. يبان لي قبل ما نسيموليه. علاش؟ qu'est-ce que ça veut dire un trait continu? Déjà un trait continu ça veut dire que déjà انا كيبان لي انه يضرب لداخل. المهم ما علينا. un trait continu ça veut dire la trajectoire ديال l'outil lors de l'usinage. ياك في لا فيتيس دافونس ديال l'usinage اللي هي جي 01 ياك لا فيتيس دوزيناج ياك. جو دي با نيمبورط كوا جيسبر. و جي 00 هو هذا لو تري ديسكونتيني لافونس رابيد ياك. دونك هنا ديجا في لافونس رابيد شوف يدير ليا كوليزيون. نجي نتاكد منها باش يبان لكم. بون ديجا هنا فوالا كنت كنضرب على هذا. ديجا هذا بون حالو ساهل، عرفنا كيفاش نبدلوه. هذا الكونتور باش يسوفي ديال انه نجي لهاد لو كيد هذا هنا ونقلب ليه هاد لافلاش. دوكو هنا يولي كيضرب من برا. وجوج ديال لي بلاش ماشي جوج، بلاش جوج نديرو غير وحده. دونك نجي لاباس غاديال وحده جو سيمول تعطيني وحده. الشباب لاحظتوني كيفاش كنلقى لي سوليوشن. كنجرب وكنحكم وكناخذ دي ديسيزيون على حساب شنو طرا. دونك هنا عندي اللي هي كوليزيون، هرست لي الوتي وخسرت لي بياس.
شنو هو المعمول؟ المعمول اسيدي هو انه تو سامبلومون نلعب على لابروش والروتري اللي عندي هنا، حتى مازال ما شفناهاش. لابروش والغوتري. الوغ باش نفسر لكم فاليديت كلشي باش نعرف اش كندير. هنا لوتي خدام ليا، خدام بلو ميم اوتي اللي هو ديامتر 10 في لي 3 زوبيراسيون بريسيدون. عندي هادي ديال البيرساج الوسطاني، عندي هذا ديال لاماج الوسطاني، وعندي هذا ديال الكونتورناج. لاحظوا معايا انه هنا في الكونتورناج ديال لاماج لوتي غادي يسالي سالف كلشي. فوالا دونك غادي يسالي ليا في هاد لا بوزيسيون، لاحظتوها. ملي يسالي في هاد لا بوزيسيون ديريكتومون غادي اونشيني لهاد لا بوزيسيون ديريكتومون. هادشي في الكود خاصني نقول ليه لا اسيدي طلع شويه وعاد سير. دونك فين نديرها؟ الغوتري ديال هاد الكونتورناج هذا اللي انا فيه دابا. دونك انا ندير ان غوتري جو لاكتيف، نعطيه اكسيال ما نمشيش بعيد ب 10 ملم سي سوفيزون جو سوبوز. ولا المهم انا نتفوبر عليه ماشي مشكل، ندير له 20. جو فاليد وهنا جو سيمول. دونك هنا لوتي ها هو سالا ليا الفوق. دونك هنا الا مشيت نيشان حتى هنا يدير ليا شوف هو كيبان ليا. دونك شنو خاصني ندير؟ فاليدي هذا بعدا ونمشي للكونتورناج الاخر اللي هو هذا وندير ليه لابروش هاد المره. دونك لابروش ناكتيفيها ونديرها حتى هي اكسيال ونعطيها 20 بحال صاحبها اللي قبل منها. ودونك انا الا جيت سيموليت ها هو كيجيني الفوق. سي بون الشباب، كلشي على لا بريز دو ديسيزيون. دونك ما عطاتنيش كوليزيون ولا بيس ديالي الي terminé. Bien sûr, bon, les perçages, je vous laisse la liberté de les faire à كاملين. C'est facile, c'est simple. واحد بواحد ولا كلهم دقة. وهذا ما كان. شنو كيبقى ليا؟ كيبقى ليا بون جو جينير لو كود ديجا شفناه في لو كور مي ما فيها باس نعاودو نقلبوا عليه. دونك انا كنجي ديريكتومون من هنا اوبجي جينيري لو كود جي، كنمشي كنختار لي ان فيشي فين غادي يتحط. ديما ما نمشيش بعيد، ديما البيرو و جو كري ان دوسيي نسميه بون اف او. j'enregistre, j'exécute, je continue. مزيان صافي سي بون. نمشي نطمئن على الخدمه ديالي. هذا اها FAO il est là. Alors ça va être ça je suppose. Ouvrir avec, choisir bon, plus d'applications, bloc-notes, valide. هذا لا هذا الجو تو ديما كنمشي ليه هو الاول. دونك هو هذا اوفغيغ افيك ريشيرش دابليكاسيون هنا بلوك نوت اوكي. فوالا كود جي ديالي سي بون الشباب. دونك سي سامبل كيف ما كنقول لكم اشاك فوا ندير اون اوبيراسيون نفيزواليزي شنو غادي تعطيني. صدقات هو هذاك ما صدقاتش جو ريفيان pour modifier عاوتاني لو بارامتراج ديالي. راه بحال لا كونسيبسيون كنشوف كنانتربريتي وكناخذ دي ديسيزيون. و جيسبر كنت كلير.